عليكم، مرحبا بكم في قناة ياسمين باتيس. اليوم ان شاء الله غادي نشارك معكم فطائر مورقه بالعجين المورق، كيجي رائع واقتصادي اكيد. نتمنى ينال الاعجاب ديالكم وتتابعوا الوصفه حتى الاخر. بالنسبه لمقادير العجين المورق كنحتاجو 350 غرام ديال الدقيق يكون من نوعيه جيده، عندي هنا قبيصه ديال الملح، شويه ديال البزار، بودره الثوم، و250 غرام ديال الزبده مارغرين تكون بحراره المطبخ. عندي هنا معلقه صغيره ديال الخل، معلقه كبيره ديال الزيت، وبيضه تكون صغيره، و100 غرام ديال الماء يكون من الثلاجه يعني مثلج. منين تعبروه حطوه في الفريغو باش يبرد مزيان باش تخدموا به. على بركه الله ندوزو لطريقه التحضير. المهم خديت الدقيق، درت فيه هذيك البيضه، غادي نضيف الزيت بحال هكا، الخل، والقبيصه ديال الملح والبزار وبودره الثوم. يمكن لكم تستغنوا على البودره ديال الثوم والبزار، هنا غير منكهات. ونبداو نخلطو بسم الله بحال هكا. نبداو نضيفو الماء، كي قلت لكم الماء يكون بارد. بحال هكا. غادي نجمع العجينه ديالتي، كيبقى الماء على حسب تاني نوعيه الدقيق. كاينه النوعيه اللي كتشرب بالزربه، وكاينه النوعيه اللي كيخصها مازال الماء. المهم غنزيد شويه ديال الماء، غنزيد شويه ديال الماء تتجمع ليا العجين بحال هكا. الا كانت نوعيه كتشرب غير شويه غادي تاخذ لكم غير 100 غرام، اما هاد النوعيه اللي انا استخدمت هاد المره كتشرب بزاف، خاصها ضروري الماء بزياده. هكا غادي نجمع العجين ديالي على هاد الشكل. نضيف غير شويه ديال الماء، ما تضيفوش بزاف في الاول، غير بشويه بشويه. وما تضيفوا الماء حتى يخصكم، الماء في العجين. المهم غادي نحاول نجمع بحال هكا على هذا الشكل. تكون العجينه شبه رطبه، ما رطباش بزاف حيت غادي نستخدموا الزبده، خاصهاش تكون رطبه بزاف. المهم ها نتوما هي تجمعات ليا العجين. المهم القوام ديال العجين شويه رطبه، ماشي رطبه بزاف وماشي تاني قاصحه بزاف، تكون رطبه. غادي ندلكها شويه بايديا بحال هكا ونديرها في السلوفان، نخليها ترتاح واحد المده ديال ربع ساعه هكا. ترتاح غير خارج الثلاجه، ما ديروهاش في الثلاجه. هكا على هذا الشكل غادي ندير لها السلوفان ونخليها ترتاح، ونتلاقاو مع تتمه الوصفه. المهم بعد ما طرخات ليا العجين كتولي يعني رخوه باش غادي تسهل لينا اننا نطلقوها. ناخذ المدلك، غادي نحاول نطلقو على شكل مربع او مستطيل. هنا خديت الزبده ديالتي، سرحتها ما بين جوج بلاستيكات على هذا الشكل تكون شويه رقيقه، وغادي نسرح هاد العجين حتى هي على القد ديال هاد سميتو القد ديال هاد
الزبده بحال هكا. بحال هكا غادي نسرح، نحاول نزيد نسرح طول وبالعرض هكا نقادو ونقيسو. هكا نزيد نسرح مزيان بحال هكا. غادي نجيب الزبده ديالتي بهذا الشكل بحال هكا، وغادي نديرو بحال هكا وحنايا كنجبدو العجين بحال هكا. غادي نجبد العجين مزيان متخافوش من الزبده واخا تبقى باينه راه غادي كلها تورق. غادي ندير الدقيق فوق سطح العمل ديالي بحال هكا بحال هكا ونسرح. اللي عنده الزبده ديال التورق خاصه التورق يكون احسن، اللي ما عندوش يستعمل المارغرين حتى هي مزيانه بحال هكا. نسرح نجيب نقادها باش الزبده متبقاش باينه ليا. ندير هكا باش نجيبها عبار ونقادها. نخليوها ترتاح واحد المده ديال ربع ساعه بلا ثلاجه ونكملوها ان شاء الله باذن الله. المهم دابا من بعد ما ارتاحت ليا واحد شويه غادي نبدا تاني نسرحها بحال هكا طول. دائما الدقيق يكون تحت من لاباط ديالكم دائما باش تسهل عليكم انكم بحال هكا انكم تديوها وتجيبوها على خطا. وغادي نديرو ليها بحال الاولى دائما قادو الجوانب بحال هكا. بحال هكا خليوها تاني ترتاح واحد شويه ونرجعوا لنفس العمليه نديروها ان شاء الله. المهم انا بديت نخدمها دابا بعد ما ارتاحت ليا بحال هكا. قلت لكم تخليوها حتى في الثلاجه اكثر مزيان، يعني ترتاح مزيان ماشي في فوق سطح العمل ترتاح مزيان ماشي مشكل. نحاول نسرح حتى بالعرض بحال هكا. هاد العجين يمكن لكم تحتفظوا بها في المجمد، ملي تبغيو تخدموا بها تجبدوها ابار، ولا بغيتو تصاوبوها نهار قبل كتحتفظوا بها غير في الثلاجه، كديروها في شي بلاستيكه وتخليوها في الثلاجه ما كتخسر ما كدير والو، غير هي
سدوا عليها في شي بلاستيكه مزيان باش ما تشمش الريحه ديال الثلاجه، تبقى محافظه على الريحه ديالها، يعني فيها الزبده فيها دقيق وهذا ما تختلطش بالرائحه ديال الثلاجه. صافي غادي ندير على هذا الشكل، نقاد الجوانب ديالي بحال هكا. دابا غندير ليها هكا باش نسد، غادي نحتفظ بها وندوزو ان شاء الله للحشوه. بالنسبه للمقادير اللي غادي نحتاجو ان شاء الله، عندي هنا البصله صغيره تكون مقطعه طريفات صغار، كورجيطه، واحد خيزوه محكوكه، والزيتون مكحل والزيتون خضر، صوص صوجا، الزيت، الملحه، سكينجبير والخرق معرب، وشويه ديال الابزار، شويه ديال الملحه الصينيه الا توفرت. على بركه الله ندوزو لطريقه التحضير. درت في كاسرونه درت فيها شويه ديال الزيت، غادي ندير البصله ديالي بسم الله، تسخن مع شويه الملحه، غنخليها حتى تهبط ليا البصله، نكمل باقي المقادير اللي عندي. غادي نضيف الكورجيطه ديالتي او قريعه خضراء، ونضيف خيزو بسم الله، نضيف التوابل، شويه ديال الملحه الصينيه، توفرات ديروها، توفرات بلاش، شويه ديال الابزار، خرقوم بلدي شويه، وسكينجبير، هكا نخلطو المكونات كاملين. نحط شويه الزيت، غادي نضيفو ونضيف واحد تقريبا ربيع كاس ديال الماء، شويه هانتوما لا باش طيب لينا هاد الخضيره ماشي بزاف. بحال هكا. المهم غادي نضيف 2 معالق ديال صوص صويا صافي، ونضيف الزيتون، غادي نطفي العافيه، غادي نطفي العافيه ديالي صافي، نخلطهم ونخليهم حتى يبردوا ان شاء الله. نتلاقاو مع تتمه الوصفه. المهم ها هي العجينه ديالتي جبتها من الثلاجه قبل، دابا غادي نطلقها بالدلاك على هذا الشكل، بشكل طولي، الطول والعرض. انا اختاريت هاد القطعه مربعه، يمكن لكم نتوما ديروا مدوره اللي عندكم. بسم الله هكا، هكا غادي نقطع هاد الفطائر هكا. حاولوا ما تضيعوش بزاف العجينه، بحال هكا. غادي نستمر في التقطيع ديال هاد العجينه، هانتوما السمك ديالها قداش.
ونستمر في التقطيع ديال هاد العجينه. نتلاقاو ان شاء الله مع التعمير. المهم بعد ما قطعت كملت التقطاع، غادي نبدا ناخذ الحشوه ديالتي، غادي نديرها الوسط، ندير شويه ديال الحشوه الوسط هكا نقادها هكا شويه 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 الوسط. عندي هنا بيض ديال البيض طربت واحد شويه، غادي ناخذ الشيته هكا، غادي نديرو من الجوانب، ندهن بحال هكا من الجوانب. وغادي نصاوب معكم هاد الصف هكا. غادي تاخدو هكا تقادوها وديروا ليها بحال هكا، تسدوها بيديكم بحال هكا. تاخدو الثانيه تهزوها في يديكم هكا على هاد الشكل وتسدوها مزيان، تضغطوا عليها من الجوانب بحال هكا على هاد الشكل. الثالثه كذلك نفس الشكل، ناخدوها نديرو ليها هكا ونضغطوا عليها مزيان باش ما تحلش لينا. المهم غادي نستمر على هذا الشكل حتى نكمل الكميه ديال هذا ديال الحشوه وديال هاد المربعات، نكملهم ونتلاقاو معكم على ديال الفيديو. المهم عندي هنا اصفر بيضه، درت فيها واحد شويه ديال معلقه صغيره ديال صوص صوجا باش تعطينا اللون وتعطينا في نفس الوقت تحيد لينا الزفوريه واكيد المذاق حتى هو بحال هكا. غادي ندهن هاد الفطائر ديالي بحال هكا، غادي نزوقهم شويه بحال هكا. غادي نزوقهم قدامكم باش نكمل. غادي ندير واحد الخطوط، بغيتو ديروها ديروها، ما بغيتوش ماشي مشكل، علاش منها بحال هكا. ونزينها شويه ديال الزنجلان، غير شويه ماشي بزاف هكا بحال هكا. يمكن لكم ديروا البافو، يمكن لكم اي حاجه متوفره عندكم ديروها. بغيتو الفرomاج ديروه. المهم غادي نديرهم في بعض الفطائر، ما غاديش نديرهم في الفطائر كاملين. هذه راه ديجا شاط ليا العجينه وعمرتها على شكل مثلث، المهم باش ما تضيعش ليا العجينه كيف ما كتشوفوا. المهم غادي نكمل هادشي كامل ان شاء الله وندخلو الفران يكون سخون. نتلاقاو ان شاء الله مع الشكل النهائي. هو الشكل النهائي ديال الفطائر ديالنا المورقه، كتجي رائعه رائعه على هذا الشكل. غادي نوريكم عن قرب كما كتشوفوا التوراق طالع تبارك الله، جات غزاله غزاله. نتمنى تنال الاعجاب ديالكم، تجربوها ان شاء الله بالصحه والراحه في ديوركم ولعائلاتكم في هذا الشهر الكريم.
تنساونيش دائما بالدعم ديالكم، اللايكات والتعاليق، واللي اول مره كيشوف قناتي وعجباتو ما ينساش يدعمني بالاشتراك وتفعيل الجرس باش يوصلوا الجديد ديالي كيف ديما. وشكرا لكم، الى وصفه قادمه ان شاء الله.